خلصنا اسرار؟ كثير ضروري تفهمني بقى. شو بدي فهمك؟ شفتي بعينك. بدل ما تتغير معي كل هالفترة كنت تعال صارحني، خلينا نحل مع بعض. مع بعض؟ ليش أنا ما أعرف حالي وين؟ أنت من جهة ورغد من جهة وطالة بالنص، شو بدك يعني أعمل؟ شايف كيف عملتني طرف؟ فارس أنا مرتك مو عدوتك. لك عم حاول أحميكي، ما بدي أخسر كل شيء. رغد أقوى مني ومنك، تالا من حقها، القانون معها والشرع معها والعرف معها. بس أنا اللي شايفته إنه أنت كمان معها. لا لا، أنت بوادي وأنا بوادي.